كاع نعم التمرة رخيصة موجودة بحال الزيتون موجودة كاع رخيصه. ولا لا ماشي هكاك عاود، ماشي هذيك. لا الزيتون رخيص. وزعما كيف وند بزاف، فين ما وند بزاف تيطيح تيرخاص. نطورو نقصرو الحاج. ايه. عجبك الحال ما عجبكش ماشي الحاج عبد القادر. وهذاك ما تبيع عندي دوك العوامه ما كاينش، بغا انت تشوف دروك راه الخير موجود وكلشي تمن زين ونتفاهموا عليها والصناع النبي، وين ما تفاهمناش الله يجيب ما احسن ويجيب فاش كان الخير. واخا تكثر الحاجة دايرة الثمن، التمر الزينة راه زينة النيت. شحال من عشرة عطاتك هاد العام هذا واخا تندوز تما ما رديتش عليها من بعد. وتبارك الله راه فيها دروكا قول 8 الله ولا 9 اللي فيها. 8 ولا 9. اييه النيت راه راجل تبارك الله، النيت راه عامرين النيت. عامرين تبارك الله. دوز تشوف بعينيك، دوز تشوف بعينيك. دابا ندوز ليها شي نهار، ندوز نشوفها غير نشوف وين التاوينه، نمشي ندوز نشوفها انا. ان شاء الله. ايوا المهم كيف المهم شوف، واني خليت عنك ب 10000 ريال. لا وشحال دار ودخلنا عليك الله دروك. نقصت غير 1000، غير 1000 11000 باش تديها عندي. انت نقصت غير 1000. فين الاخوة؟ فين انت اعطيني شانطينه؟ ها فين انت اعطيني حديده؟ نسيت انت هادشي؟ عطيتني شي دروك قاصح. ها ايوا شتي، ها انت مكر خيريوا ما نسيتش نبرد عني. عطيتك الحمار بشواريها وانا حاج ما يرحم بك هذا البرد عاش ندير عندك انت بعت الحمار دروك ما بقى عندك حتى وقلت لك نديها بشواريها. داكشي باش انا ركبتها الحمار مسكين نيت ما ضربش كاع السيمانة ومات. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واجباني. لا ما قلتلكش انا مات الحمار بينا مات. ها وداه. ها واش السبب؟ ايوا انا ما شفتش. شداني كاع وجبدني كاع هذا الكلام هذا. واش ثاني تاهي نعطيك فيها 6000؟ لا انا ما شنو كاين شي 6000 ريال. غدا ان شاء الله نمشي نقلعها. هنا طابت بعدا، طيبة بعدا مازال هكاك مازال هو اللي راه فيها سميتو تمويره خلاص. تمويره هنا وتمويره، ايه تمويره هنا وتمويره هنا راه سميتو هاد 9000 هادي كان حاج. لا 6. لا 6. ايوا غادي نبيعو. والشرا عندك شحال قاصح هكا؟ بغينا ناكلها ماشي بغينا نعاودو فيها نبيع. والله كون بغيت نعاود فيها نبيع نعطيك فيها داك الشيء اللي ان شاء الله. انا ثاني قاصح ما قاصحش. الولاد ولاد الولاد تنعطيو الجيران تنعطيو اللي غادي واللي جاي ما يقبلنا عمل حتى انت تنديو شوي في رمضان للجامع. ماشي شاريها باش نمشي نبيعها باش نشريها انا ب 12000 ولا ب 9000 ولا ب 10000. انا جاي باش نوتشن ولا ناكل حتى انا. ما شاء الله ما نقصك والو على 8000 ايوا. 8000؟ ايه خلينا هو الحاج ولا هاني زدتك 500 على ايوا 500 غير شدها. يعني عندك 500 غير شدها. شحال من عرجون قلت لي واندا وكان؟ يعني قلت لك فيها 8 ولا 9. انا بالتاكيد راه 8 و9 في الشك. المهم راه دوز تما وشوف. وتسمر 7000. ايوا يلاه زيد 7000. خليها 8000 الحاج الله يرحم والديك. صافي 7000 ما غادي نزيدك عليها كاع شني 7000 ما نزيدكش عليها كاع. يعني مثلا ما شفتهاش بعيني دوك تنتصفقوا انا وياك باش بالصفا والرجله اللي بيناتنا. واخا كثر ديك الكلام مرة حتى انت. سير اسيدي خليها 7000 صافي. شحال حتى انت شحال مجاج؟ شوف راه قاصح. ملي نقولوا قدامك ما نقولوش هو حتى مجاج. راه قاصح وانا كذاب، قاصح وانا كذاب. يعني شحال عطينا قاصح؟ لا قاصح وانا كذاب انت. ايوا صافي صافي داز. هو داز. راه ايوا يدي ها هي عليها داز. شوف انت ايوا عندك نعود نلقى الدراري فيها ولا شي. لا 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 لا. كيف تعود تشربها الله يسترك. لقيت شي سميتو تمرات طايحين حلال عليك عقتو. هذا الكلام هو ما يحتاجش تقولوا لي كاع هكاك الله يرحم باك. بحال حماتنا وين كي مثلا نديرو خلاص الله على النبي صافي الله مستعين. انا دزت تما ولقيت حد راه نجري عليه ولا انا سميتو ولا نعلمك. صح صح يرحم باك. ما تخممش. هذه هي الصحبة ايوا. وهذا هو ساعتك سعيدة. الله يرحم والدين الله يقبل لك العمل. الله يرحم والديك الله يقبل لك العمل. وهذا هو يرحم والدين. هذه هي. نشوفوا في ساعة الخير ان شاء الله. ان شاء الله بحول الله. دوز تما اكس امور ان شاء الله. انا غادي نرد ذاك الباب. انا غادي خليه. انا غادي نردو يا رحم. ربي السلامة يا ربي السلامة. ما ينفعوك ما يضروك ما حتاش بحال حليب الحماره. اللي جاي يقول لك اعطيني اللي شي في سنيك يقول لك انا النهبين. المهم هذا الشيء هذا نجمعو ونسد عليه في شي باب ولا في شي بيت ونخليه. ما دايتشين دور الدرجة هنا داني بنقشب. نعم داني انت بنقشب. داني بنقشب الرعش. نقول هنا نسد هذا الباب. يجي عاوتاني شي وحده كيقول لك اعطيني. هكاك نقول انا تنشاطر معاك وحيداني خليني نخنب سبعنا فرينا تاك فقوسه تمر زينة. ها وإلا ما زرمتلك شي دوك التمرات فين ما طاب شي تمره غادي نزرمها، إن ما يبقى فيها حتى حبه، ما تجي تقنعها، إن ما يبقى ان شاء الله غير الزينوان. نوريك مرة اخرى كي نقول لك شي ثمن ما تعاودش تبقى تشاطر معايا. شكون جاي دوي؟ شكون؟ نعظم ما تعطيش. شكون جاي دوي؟ شكون؟ واش ولا هذا ولا شكون جاي دوي هنايا؟ الله ينعك الشيطان. انا دابا اللي بعتها للحاج دروك ما ناكلو فيها حتى تمره كاع، وانا بيعانو بالرخاء. الله انا مشيت غير بعتها بالرخاء، الله الا بعتها بالرخاء. اللي واخا هكاك ماشي كمارة الحاج داك اصاحبي داك ندير واحد ما كاع خصني نقنع رجول اللي هو شكون؟ انا ابراهيم. انا لا حول ولا قوة الا بالله. مالك بايع النخلة وجاي بغيت اش بينا غير جوج تمرات باش نفتحو. باش تفتح الناس تفتحوا بشي حاجة تاع تنحنان. انا حاج ابراهيم يا حاج، الناس تفتحوا بشي حاجة تاع تنحنان، ماشي بن حرام. حرام دا يو واش الشيء بيع لي النخلة امبارح واليوم جاي طالع لها باش تسوسها. عاود تقول هكا كنلعبوا باش نسوسها جوج تمرات الحاج عليها قلت الله عندي طلع ماشي انت مازال ما طلعتي كاع. جيتني انت والله انا جيتني انت لاباس مني دارك ربي يخليك الطوبه ما شقفتك شي مخك. لا لا ما تكوني غير عرفتني وبغيت تضربني ما بين شي. حرام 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 ما عرفتك شي. انا جيت نيش هكا صافي قلت بعد ما طلع النخلة صفرت بحجره سوا شكون داك كاع واخا يكون حتى شي واحد في الولاد كاع داوني انا وطرق له في راسو. تندمنا حتى انا على تمرات راه بغينا غير باش نفتحو ما بقاش في الدار دوك كانت المراة جبنا تمرات قلت انا غادي نمشي ندخل نختار نشوف فين نجي شي قلت راه كنت دايز الله العظيم. اييه حتى كنقولوا كاع كاملين البارح كان معايا البارح واليوم مات الله يرحمه. سوف نتبلي في راسكو تاع الحاج ابراهيم وانتم كبار بايع لي النخلة البارح واليوم جاي طالع باش تسوسها صحاب مكرا ما عرفتش هذاك المسائل تاوعك علاش راك قاعد تنعي جاي عسس عليا. ما درناك ورا الحاج علي حتى خلاص انت باقي كاع ما كملوش دروك جينا نجنعو غير تمرة ولا جوج انت درتنا عليها فضيحة. هنا زيد كثر صافي داك الفران اللي باقي بينه وبينك هو باش بغيتي تقنعو تمار يلاه طلع قنعو وتقاطعوا يلاه. ما باش نقنعو راه قلت غير جوج تمرات بغيت نقنع. حشومه النيت ما درت فيها ما يصلح اختفوا النيت. في العشية دوزينا كلام فريان. غادي ندوزنك فلوس كاملين ما غاديش نشري شي عندك. ما نشريش راني ما شاريش. نشريها ونجي نبقى نبيد عليها عساس. انا قبضتو والله انا قبضتو. كيفاش الله فريان؟ كيفاش الله انا قبضتو؟ يلاه انا قبضتوك فلوس عندك. الله ترجع لي فلوسي ما باغيش نشري شي. ما نشري شي باش نبقى انا قاين انا عساس عليها ما يدينيش حتى نعس فنان. دوك كنت تيقرع فيها دوك كنت تيقرع فيها. دوك جينا نقلعو جوج تمرات وفضحتنا عرضنا. ما تبرزتني شي. انا كاع جوج تمرات وبغيت انت بايعها الا كنت راجل انت بايعها. يا لطيف يا لطيف. ها انت بايع الا كنت راجل انت بايعها. الله يرحم والدينا ردني فلوسي ولا ندخلوا بيناتنا انا غادي يفرق بالحق. ندخلوا بيناتنا يفرق بالحق. راه غير جوج تمرات واش نبقى نعاود نقول راه بالدارجة باش ندوي معاك. وحتى انا غادي ندير عين كان فين ونقول كاع غير جوج فاينات زينة. ها انا راه كنت برا عندي بانف. ودير لي بحالي ما عمري جيت هنا الله يرحم والديك. لا لا صافي دير بحالي ما عمري جيت هنايا. ما تعاودش تجيني ها. انا ما غادي نعاود نجي الله يرحم والديك راه غير بغيت نفتح. كيف نقطع تمرين الله يرحم والدين وراه خنتك دي. كيف نقطع تمرين ما نعاودش نشري شي عندك. انا قلت تعاود تقربنا ولا راه غادي نجيب معايا مزبره. ما نعقلش عليك ايوا. راني تنقول لك هذا الكلام هذا والله نشات بيناتنا. هذه يا صاحبي ماشي ردك واش هذه يا صاحبي انت تعالى تعالى انت انا اللي خصني نقولها لك. هذه يا حشومه انت بايع لي النخلة وجاي تطلع تحيد فيها التمار. الله الا قال لك دوك طلعنا بين الطعون قنعو غير جوج تمرات. باش نفتحو وشو اش درتني. واش غندنو خويا اللي عندك السي ابراهيم؟ ها هذه هي اللي زوينة فيه. هذه هي اللي زوينة فيه. وها انت بعتها. ايوا شنو كاين؟ ها انت بعتها الا كنت رويشي. ها انت بعتها وما تمس فيها حتى تمره. اسيدي دوزتني كاع طايحة. اسيدي انا راه بعتك غير التمر كاع، ما بعتكش انا نكشف. نعرف نكشف الا بغيت نطلع فيه. انا راه بعتك غير التمر، ما بعتكش انا نقرا كاملة. ما كنت عيب. اي انا بغيت نطلع في الكشف ديالي. طلع ما كنت عيب. ايوا واش دابا ما بغيتش يكثر معاك كاع من قبيلة وكثر معايا انت من داك طلع الكشف ديالي هذا نطلع فيه. نطلع في الكشف تاعي انا بلا بغيت نطلع. يلا انا ما بغيتش نكثر معاك الكلام. الحاجة راه تبعت كيف تبع الحاجة. ما تعودي وني شي منى عاودي نقش منا ما نقش منا. اللي طالع شو تبعتها بقشبها. ويجيب حجره في راسي. سرك داك. يعني بيعك بقشبها راه بيعك التمر اللي بيعك ما بيعكش الكشف. هي ذوك كان بغيت نقطعها نجيب طيارة. انا نقطعها بطيارة. ما لا نقطعها بطيارة. لا طلع قطعوه ودفعك غير عليا دوك انا اللي طالع. فاش متى تقول لي طالع عليا انا عندك راجل. عندك الحق راه نخنتك هذيك. ها انت ها هي طلع. هاني غادي نمشي انا. ايوا انا نقول شي عجون تمسات فيها شي حبه ولا شي راه غادي نتشم انا وياك داكشي اللي ما بغيتش انت. والله يهنيك. صافي. لا يا جوج تمرات وضحنا عليه هنايا بالعكس من البيع ديالك. والله انا عاود تبعت عنك مرة اخرى بالله. وريك انا.